لغز اختفائها حير العالم، استمر البحث عنها لأكثر من 4 سنوات وانتهى بتوقيف القضية. 239 شخص صار مصيرهم مجهول في أقل من يوم. الطيارة MH الماليزية غموضها ما زال مستمر لليوم. السلام يا حبايبي يا كرام، أنا دحمان جيتكم بهم الكلام. شكرا من كل قلبي على 37,000 شخص، شكرا لكم. وخش الانترو. اليوم حنتكلم عن أكبر كارثة وأغرب لغز في تاريخ الطيران، واللي هي كارثة اختفاء الطيارة الماليزية MH 370. حصلت في يوم 8 مارس سنة 2014، ولين اليوم ما قدر أي أحد إنه يفك لغزها. وكان عدد ركاب الطيارة 227 شخص، ومنهم 152 راكب من الجنسية الصينية. وكان كابتن الطيارة من أكثر الطيارين اللي عندهم خبرة في هذه الشركة، واللي خدم فيها أكثر من 30 سنة. أما المساعد كانت هذه رحلته الأولى في عالم الطيران بدون مدرب، يعني هو قد طار قبل كذا بس كان معاه مدرب. المهم أول ما طارت الطيارة تواصل برج المراقبة مع الطيارين وكل شيء تمام عشان يديهم التعليمات للنقطة اللي رايحين عليها، وهي أيغاري. وكانت الطيارة من نوع بوينغ 777، ويعتبر هذا النوع من الطيارات هو الأحدث من ناحية التكنولوجيا العالية فيها، لأنه يقدروا الطيارين يسجلوا كل معلومات المنطقة اللي رايحين عليها، ويتفاعل بعدها الطيارة الآلي على طول. ومن هنا طارت الطيارة من كوالالمبور. طارت الطيارة، طارت شعلت الإشارة، طارت الطيارة، طارت جابت ليها غارة. والمفروض حتكون وجهتها لمطار بكين الدولي في الصين، وكانت مدة الرحلة 6 ساعات بس. وبعد 20 دقيقة من إقلاع الطيارة وصلت الطيارة لارتفاع 35,000 قدم، وهنا فعلوا الطيارة الآلي وأخذوا راحتهم إلين ما يوصلوا، لأنه باقي المسؤولية بتكون على الطيارة الآلي وبرج المراقبة ل20 دقيقة زيادة. وفي نفس الوقت أتواصل برج المراقبة مع الطيارين وأعطوهم التردد لبرج الفتنامي عشان ياخذوا منهم باقي تعليمات الرحلة. لكن كانت آخر كلمة سمعوها وقبل اختفائهم الغريب: تمسوا على خير. وبعد أقل من دقيقة يا جماعة الخير كان المفروض يتواصل برج المراقبة مع كابتن الطيارة عشان يوصلهم للنقطة إيغاري، ولكن للأسف بدأ من هنا أكبر لغز في تاريخ الطيران، واختفت الطيارة وكأنها ما أقلعت من الأساس. وبعدها أعلنوا عن اختفاء الطيارة من شاشة الرادار. بدأوا كل فرق الإنقاذ يدوروا عليها في كل مكان في الجو والمحيطات عشان يحاولوا يلاقوا أي أثر للطيارة فوق المحيط الهندي وعلى نفس المسار اللي طارت فيه. ونشروا في المنطقة 34 سفينة و28 طيارة ل7 مناطق، ولكن للأسف ما لقوا أي أثر لها في كل الأماكن اللي دوروا فيها. ودائما على أي طيارة بيكون فيها جهاز ملاحي، هذا الجهاز بيساعد المسؤولين إنهم ينبهوا الطيارات إذا كانت قريبة من بعض، وغير كذا بيحافظوا على سلامة الطيارة قبل ما تطير وقبل ما تهبط، وكمان عشان تقدر تظهر لهم الطيارة على شاشة الرادار. ومنها يقدر موظف برج المراقبة يعرف مكان الطيارة، والطريقة اللي بيحددوا فيها موقع الطيارة بتكون عن طريق جهاز بيرسل الذبذبات للأقمار الصناعية، ومنها ترسل الأقمار الصناعية ذبذبات للطيارة عشان تستقبلها وترجع تترسل لهم. ومن هنا بدأوا يحددوا موقع الطيارة. وبعد أقل من ساعة من بعد ما أقلعت الطيارة اختفت من كل شاشات الرادار. لكن بعد ما رجعوا المحققين لنظام الملاحي مع الأقمار الصناعية لاحظوا أن الطيارة استمرت طايرة لمدة 7 ساعات زيادة من بعد ما اختفت، وهذا الشيء اللي خلى موضوعها يصير غامض أكثر من الأول. وفي بعض الاعتقادات اللي طلعها المجلس الوطني لسلامة النقل عن السبب اللي ممكن يكون وراء اختفائها. الاعتقاد الأول هو أنه بعد ما رجعوا المحققين لسجل ركاب الطيارة لقوا أنه في شخصين آخذين معاهم جوازات مزورة، ومنها استنتجوا المحققين أنه سبب اختفائها من برج المراقبة أنهم خطفوا الطيارة. وفي احتمال انه عندهم خبرة في الطيران، وهذا اللي خلاهم يخفوها عن الرادار. وقالوا المحققين انه ممكن الخاطفين قدروا يهربوا الاسلحة المركبة، وبهذه الاسلحة قدروا يسيطروا على الطيارة بالكامل. وبعد 3 دقائق من الوقت اللي اختفت فيه رجعوا للاقمار الصناعية واكتشفوا انه الطيارة غيرت مسارها تماما. وواحدة من الاسباب اللي خلت المحققين يتأكدوا انه في احد خاطف الطيارة بعد ما راجعوا كل اسماء الطيارين لقوا انه المساعد ما بيتبع اي شيء من التعليمات عشان يحافظ على امان قمرة القيادة. قمرة القيادة يا جماعة الخير اللي ما يعرفها هي غرفة التحكم الخاصة بالطيارة، وما يقدر أي شخص يجلس فيها غير الكابتن والمساعد فقط. ولقوا مع المساعد صور مع الركاب في رحلاته اللي قبل جوة قمرة القيادة وفي نص الرحلة، وهذا بيعتبر انتهاك لقوانين هيئة الطيران الفيدرالي. لكن في كل هذه القصة في لها جانب ما هو مفهوم يا جماعة الخير، لأنه اللي معروف إنه الخاطفين إنه بيطلبوا في المقابل فلوس أو ذهب أو إنه يأمنوا لهم طريق عشان يروحوا المدينة الثانية بغرض اللجوء السياسي، وهذا اللي بيخليهم يوقفوا التواصل مع الطيارين وبرج المراقبة. لكن في طرق ثانية يقدر الكابتن يرسل منها رسالة استغاثة بأنه الطيارة يا جماعة الخير مخطوفة، يرسل لبرج المراقبة، وإذا ما قدر يتكلم يقدر يرسل رموز، وفي نفس الوقت يقدر يغير الترددات أكثر من مرة، وهنا يقدر يفهم برج المراقبة إنه الطيارة انخطفت. لكن الغريب إنه برج المراقبة ما استلم أي رسالة للمساعدة، وبرضه ما عرفوا المحققين السبب اللي خلى النظام الملاحي يتوقف وتختفي الطيارة لمدة 7 ساعات من برج المراقبة وبعدها اختفت تماما.
وهنا حطوا احتمال ثاني بأنه حصل حريق في الطيارة، وهذا اللي خلى كل أجهزة الاتصال والنظام الملاحي يتوقف وتختفي، لأنه لما راجع المحققين المواد اللي انشحنت في الطيارة لقوا 450 باوند من مادة الليثيوم للبطاريات القابلة للاشتعال، وهذا ممكن يسبب حريق في مقصورة الشحن. لكن لو كان صحيح حصل حريق كان حاولوا الطيارين انهم يرجعوا لنفس المطار اللي اقلعوا منه او انهم يهبطوا في اقرب مطار لهم، فاستبعدوا حكاية الحريق انها ممكن تكون سبب. ونجي للاحتمال الثالث واللي هو ممكن يكون في عطل في الطيارة بسبب اهمال في الصيانة، عشان كذا توقفت كل اجهزة الاتصال وفقدوا التحكم في الطيارة وطاحت في المحيط. لكن اللي خلاهم يرجعوا يلغوا هذا الاحتمال هو لانه كل طيارات اليوم وخصوصا طيارة البوينغ موجودة فيها انظمة احتياطية بتساعدهم في الوقت اللي بتفقد فيه الطيارة كل انظمة التحكم اللي فيها، فبتشتغل تلقائيا في حالة الطوارئ. وهنا ما قدروا يثبتوا على اي واحدة من هذه الاحتمالات لانه ما في شيء وصلهم للحقيقة كاملة، فاضطروا انهم يقفلوا ملف القضية بدون ما يلاقوا اي سبب. واكثر من 10 دول شاركت في البحث عن الطيارة، منها استراليا وامريكا وحتى الصين، وكل هذا كلفهم مليارات الدولارات لمدة 5 سنوات. وبعد بحثهم المستمر اعلنت السلطات انهم وقفوا البحث عن الطيارة تماما، ما عاد يبغوا يدوروا عنها لانهم لقوا اجزاء من الطيارة في المحيط شمال افريقيا، لكن ما كانوا متأكدين انه هذه الطيارة الماليزية MH، بس كان في احتمال انه تطلع هي، وممكن يكون اللي فيها ماتوا. وبعدها اتحد كل اهالي الضحايا واسسوا جمعية عشان يكملوا البحث اللي خلى الكل يتوقع موت 239 راكب بدون اي دليل يثبت حقيقة كل هذا. وبكذا انتهت حلقة اليوم. لا تنسى تشترك اذا ما كنت مشترك، واعطيني لايك وفعل جرس التنبيهات عشان يجيك اشعار بالجديد. اشوفكم على خير.